السلام عليكم عائلتي الثانية، معكم حنان من قلب إيطاليا. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنهضروا على واحد الموضوع كيخص الناس اللي كاينين هنا، وهو موضوع مهم. اليوم غنهضروا في موضوع اللي كيتعتبر هو عائق الاول لاي واحد بغى يبدا حياته هنا، ولا للناس اللي مساكن بغاو يغيروا السكن ديالهم وكيصدموهم بالشروط. بزاف منكم عنده الفلوس وبغى يخلص، ولكن ما عندوش ال contratto di lavoro، عقد العمل. واش نجلس في الزنقه؟ لا. اليوم غنعطيكم عصارة التجريبية ديالي وديال الناس كنعرفهم، غنوريكم كيفاش تقنع مول الدار، فين تقلب بالضبط، وكيفاش تحمي راسك من النصابه. الفيديو ديال اليوم طويل ومفصل، جيبوا شي كاس ديال اتاي ولا القهوة وركز معايا في كل كلمة، لان كل دقيقة فيها معلومة غتوفر عليك شهور ديال تماره. قبل ما نعطيكم الحلول خاصنا نفهموا علاش الطاليانيين كيخافوا. في ايطاليا كاين واحد القانون كيسميوه الدار لمن يسكنها، اللي كيسكن الدار راه هو مولاها، خصوصا الا كان عنده الاطفال، الا عنده الدراري كتكون القضية صعيبة. مالين الديور كيخافوا الا تسكنوا ما تخلصش. القانون كياخد عام ولا عامين حتى 3 سنين باش يخرجك المسطره ديال lo sfratto. داكشي علاش هو كيشوف busta paga، يعني ورقة الخلاص، كانها ضمانه بنكيه. حنا هنا غنلعبوا على الجانب النفسي والمالي باش نعوضوا هاد النقص. الا ما عندكش ورق الخدمة، الفلوس خاصها تهضر عادي. هو كتعطي شهرين، هو راه كتعطي شهرين ديال الضمانة deposito وشهرين ديال الكرا. انت هنا غتحاول تقترح على مول الدار تعطي 6 شهور ديال التسبيق، pagamento anticipato. بزاف ديال موالين الديور كيصدموا على القانون فاش كيشوفوا الكاش قدامهم. نصيحة إضافية، قلب على شي حد عنده الوراق، صديق أو قريب، يدير لك garantie، الضمان، يعني هو كيسني معاك باللي هو اللي غيخلص الا انت تعطلتي. هادي كتحل البيبان مسدودة وبزاف. اقتراح هو، حيت مستحيل تلقى شي واحد في هذا الوقت اللي حنا فيها دابا، راه موحال شي واحد يدير معاك بحال هكا انه يضمنك. ما كاينش دابا شي واحد كيضمن الاخر. انا غير مجرد اقتراح، نقولوا مازال الخير، نقولوا مازال الخير. يقدر خوك، اختك، شي حد قريب ليك هو اللي يقدر يضمنك، شي حد اخر لا. حنا دابا كنهضروا حيت مازال الخير. بزاف كيمشيو Idealista او Immobiliare.it، وهادو غالبا الوكالات. انا كنصح ب Subito.it وقسم Marketplace الفيسبوك. سير في البحث كتبوا privato خاص او senza agenzia. وعندي لكم واحد الحيلة اخرى، دخلوا للجروبات ديال affitti per studenti، كراء الطلبة. علاش؟ حيت هاد البيوت كيكونوا ساهلين في الكرا، ومول الدار كيكون مولف يكري بلا contrat عمل، لان الطالب اصلا ما خدامش وكيكونوا والديه هما اللي ضامنينو. تقدروا تكريو بيت كبداية حتى توقفوا على رجليكم. هنا حبسوا معايا، واحد النوع ديال النصابه منتشر بزاف، كيحط لك واحد التصويره ديال الدار كتشعل، الدار فنه وب400 اورو، وكيقول لك راه في وسط ميلانو ولا في وسط روما. وكيقول لك انا راه ساكن في لندن، صيفط ليا العربون في Western Union ونصيفط لك السوارت في ال poste. هادي كذبه. القاعدة الذهبية لا تخلص حتى ريال. ولو اورو واحد حتى تشوف الدار بعينك وتجرب سوارتها في الباب وتوقع الوراق، واخا غير التزام بسيط. النصابة كيصيدوا الناس اللي كيكونوا مزيرين ومحتاجين للسكن بسرعة. فاش تمشي تقابل مول الدار راه بحال الا غادي دير interview ديال الخدمة. الهندام يكون نقي والابتسامة واللغة، واخا ما تعرفش الطليانية حاول تحفظ هي شي جوج جمل: sono una persona seria، انا انسانة جدية، ولا la casa sarà sempre pulita، الدار غتبقى ديما نقية. طالياني كيموتوا على النقا وحسن الجوار. الا انت بينتي ليه انك غتكون جار هاد ما غاديش دير ليه المشاكل، راه قطعتي على راسك النصف ديال الطريق. وفي الخاتمة بغيت نقول لكم السكن راه غير رزق، كون اكيد الا تسد باب غيتحلو بيبان، وما تعيش من التقلاب كل نهار. ودير بهاد النصائح اللي قلت لك. قلب، بقى تسول الناس، حفظ واحد الجمل حفظهم. انا كنقلب على الكرا، انا كنقلب مثلا على بيت، انا كنقلب على دار صغيرة. سول في tabacchino اللي هو مكان اللي تبيع فيه الطبغ، هذاك راه كيتباع فيه كلشي وكيديروا فيه بزاف ديال الخدمات. بقى تسول راه غادي تلقى، شحال ما قلبتي سولتي ربي غادي يسهل عليك وغادي يستر لك. غير ما تبقاش جالس وتقول لا راه حقا ما لقيتش، لا راه ما كاينش الكرا. قلب راه غادي تلقى، ودخل لهاد المواقع اللي عطيتكم وقلب راه غادي تلقاو فيها، غادي تلقاو الناس كيحطوا حتى هما ما كيبغيوش يبقاو يقلبوا ولا يشوفوا شي وسيط، كيبغيو حتى هما منهم يتعاملوا منهم للشخص اللي غادي يكري. وكنتمنى من قلبي، والله الا من قلبي كنتمنى نكون فتكم بشي حاجة ولو بسيطة، بسيطة تكون بسيطة نكون فتكم بها. وبغيتكم انت ولا انتي تنزلوا في التعاليق كتبوا لي فين مدينة نتوما وشحال هي الميزانية ديالك للكرا، وانا غنقدر نجاوب على قد داكشي اللي عارفه انايا. المهم انا كنشكركم، وما تنساوش تخليو لي لايك واشتراك باش عائلتنا تكبر. وشكرا لكم كاملين، ونتلاقاو في فيديو جديد. تشاو تشاو.